عجبا لمن ضبط الجهاز ووقته لدوامه والفجر عمدا فوته. مسكين أمسك حبل لقمة عيشه لكن حبل نجاته قد أفلته. أوما درى أن الذي عن فرضه يسهو فإن الله يمحق سلعته. لو ذاق طعم حضورها في مسجد ما فضل النوم الهني ولذته. في فضلها ووجوبها والأجر كم جاءت أحاديث صحاح مثبتة. والله رب العرش إن حياتنا من غيرها مشهودة لمشتتة. والله رب العرش إن حياتنا من غيرها مشهودة لمشتتة.